السلام عليكم. سعيد للقاء بكم من جديد في حلقة جديدة في موعدكم مع حصة صحة ولد. اليوم غادي نكملوا في سلسلتنا مع الحوادث المنزلية، وغادي نطلقوا لحادث اللي نجم يكون من أخطر الحوادث اللي نجم تصرى في المنزل ومن غير المنزل، وهي حوادث الغرق أو لانوياد. لانوياد تنجم تصرى بالخف كالكو مينوت، دقائق قليلة تنجم تكون بيان سور كافية باش نفقدوا بها الطفل إلى ما خرجناش من موقع الغرق. تعرفوا باللي هذا الغرق غادي يكون افيك سوفرونس، الطفل غادي يتألم باسكو هذو البلاصه اللي غادي يغرق فيها الماء غادي يدخل في لي فوا ريسبيراتوار وغادي يعمر له لي بومون تاعه، وهذا هو يكون سبب الموت. او سبب الموت يكون باسكو كان او كونتاكت مع ماء بارد ومغلاسي اللي نجم يحبس له القلب تاعه. دونك اللي تعرفوا باللي لانوياد هي السبب الثاني للموت عند الاطفال. بيان سور تعرفوا باللي مشكل الغرق هو الحادث الثاني والسبب الثاني للموت عند الأطفال اللي عندهم قل من 6 سنوات. جوستومون قبل 6 سنين غير لونفون يبدا يتعلم يتمشى، دونك هنا يبدا يديكوفري مواقع الخطر اللي فيهم اللي نجم يصرى فيهم بيان سور مشكل الغرق. في وسط المنزل باغ اكزومبل الغرق ينجم يكون في لا بيسين، غادي تقولوا لي ماشي كاع البيوت الجزائريه فيها اون بيسين، مي ينجم يغرق ميم في اون بينوا، وغادي نشوفوا هذا الشيء من بعد. بيان سور ينجم يغرق فاني كنا في البلايص اللي دايرين بالمنزل اللي ينجم يكون فيهم الماء، باغ اكزومبل كيما الحسيان كيما لي باج دو اكسيتيرا. اذا صرا هذا الشيء لونفون ينجم يغرق في بعض ثواني او في بعض الدقائق بلا ما يدير حس، وما نجموش نسلكوه من بعد. تعرفوا بلي الطفل نجم يغرق في كميه قليله من الماء، 20 سنتيمتر من الماء كافيه باش يغرق فيها بيان سور في بضع دقائق وي اون سيلونس بلا ما يدير حس. لو بان اللي يكون ان مومون دو بليزير، ان مومون دو ديتونت اللي غادي نبارطاجوه مع الولد تاعنا، مي لازم دائما ناخذوا الحذر تاعنا. تعرفوا باللي مشاكل الغرق تصرى في 90% من الحالات لابريميدي، ستادير مور 12 حتى الساعه 7 من المساء. في اغلب الحالات الطفل هذا نجم نسلكوه من الغرق اكونديسيون الادولت او الانسان الكبير اللي يكون حداه يخرجه غابيدمون من موقع الغرق ويمارس بيان سور الاسعافات الاوليه للغرق اون اتوندون لاريفي تاع لي سوكور. الو ما هي وسائل الوقايه من الغرق؟ قبل ما نهضروا على المنزل غادي نهضروا اون دور بيان سور من خارج المنزل، الغرق في البحر ولا الغرق في لا بيسين. تعرفوا بيان سور حاجه طبيعيه وحاجه منطقيه انه حالات الغرق هذه تصرى خاصه في فصل الصيف، ستادير في المرحله بين جوان وسبتمبر. 90% من الحالات بيان سور الحالات اللي نشوفوها في الجزائر تصرى في هذا الفصل. نعرفوا باللي نصف الحالات الغرق اللي تكون في لا بيسين توشي لي زونفون اللي عندهم قل من 6 سنوات. نجموا نقولوا بعض الظروف او بعض الاسباب اللي تخلي الاطفال اللي عندهم يقل 6 سنين هما اللي يغرقوا اكثر في لا بيسين، باسكو هاد الاطفال ما يعرفوش ديجا القدرات تاعهم بيان سور في وسط لا بيسين. كاين اللي ما يعرفش يعوم تو كور، كاين اللي ماشي موالف في لو ميليو اكواتيك، كاين اللي يحسب روحه باللي نجم يعرف يعوم اكسيتيرا الوغ كو مازال ما تعلمش هذا الشيء. مي في اغلب الحالات سي ان ديفو دو سيرفيونس، ستادير احنا الكبار سهينا ولا ما سيرفيناش مليح، ما عسيناش مليح هذا الاطفال اللي نجموا يغرقوا. بلا ننسوا لي زاكسيدون اللي نجموا يصروا في وسط البحر باغ اكزومبل كيما يطلق فيها اون كرومب ولا يصرى ان اكسيدون ما ينجمش يعوم دونك ينجم يغرق. بلا ما ننسوا المتهورين اللي نقزوا من لي روشيات اللي نجم يكون هذا هو سبب الغرق عند الاطفال اذا كاين ان تروماتيزم كرانيان باغ اكزومبل. دونك البحر ولا لا بيسين ينجم يكون ان فري بياج اللي قلنا نحرزوا فيه ولادنا بصفه متواصله. الو كيفاش نيفيتو الغرق في هذه الحالات؟ مالوغوزمون لي بيسين تاعنا اللي كاينين في الجزائر ماشي كاع فيهم وسائل الحراسه، لي ديسبوزيتيف دو سيكوريتي. لا موندر دي شوز في لا بيسين اللي تكون كاينه اون بيرش بيان سور باش نسلكوا لونفون، ولا لي بوي دو سوفتاج، اي بيان سور اللي يكون كاين اباري دو تليفون باش نعيطوا لي سوكور اذا صرات ولا اون انريجستري حاله تاع الغرق في وسط لا بيسين.
بيان سور ابري لا بينياد اللي قلنا نخوو لا بيسين من كاع صوالح نجموا يكونوا يفلوطوا الفوق كيما لي بوي كيما لي بالون اكسيتيرا باش ما ياتيروش لي زونفون اللي قلنا نخرجوهم نديروهم في الاماكن تاعهم. الحاجه الاهم هي لا فيجيلونس، ناخذوا حذرنا، هي الوسيله الوحيده باش نيفيتو هذه لاكسيدون. بعض لي كونساي، بعض النصائح بيان سور كي تدوا ولادكم للبحر اللي دائما تكونوا مراقبينهم. الأحسن أنكم تدخلوا تعوموا معاهم كي يكونوا لداخل وتخرجوا معاهم. إذا ما يمكنش هذا الشيء تكلفوا أن أدولت من شي واحد صغير باش يعسهم، هذا حاجة مهمة. الأهم هو أن نعلموهم يعوموا. بيان سور لابرونتيساج تاع لا ناج حاجة اوبليغاتوار. بيان سور مون سونس علموا أولادكم السباحة والرماية وركوب الخيل. بيان سور كاين دي زيكيبمون اللي نجمو نديروهم للاطفال باش نعاونوهم في لا بينياد، كيما لي بغاسار اللي هما ادابتي على حساب لا طاي تاع لونفون وعلى حساب السن تاع الطفل. بصح مالغري سا ميم افيك لي بغاسار هذا ماشي وسيله اللي تمنعهم من الغرق اللي قلنا نعسوهم. هذه حاجه مهمه جدا. ما تنسوش كاع صوالح اللي يفلوطوا فوق الماء، لي بوي، لي باتو بنوماتيك، لي بوي دو سياج، كاع هذو ما يبروتيجوش وينجموا يكونوا هما سبب تاع الغرق. الوغ هضرنا خارج المنزل، ماتنو داخل المنزل. داخل المنزل قلنا البلاصه اللي صرا فيها حالات الغرق هي لا بينوار. لا بينوار من البيبي تاعنا يدي لا دوش تاعه، دونك تمثل 15% من حالات الغرق عند الطفل اللي عنده اقل من سنه. تعرفوا بلي كميه قليله من الماء كافيه باش يغرق فيها لونفون 10 حتى ل 20 سنتيمتر دو. يسوفي بلي الراس تاعه يدخل تحت مستوى تاع الماء، ما ينجمش يخرج راسه، دونك يفقد الوعي وينجم يموت. في اغلب الحالات السبب تاع الموت تاعهم انه الهنا بوندون بضع دقائق، الهنا على الطفل كي نعاودوا نولوا نصيبوه غرق. الوغ نصيحة سيدتي أن قبل ما ديري لا بينياد، قبل ما تدوشي لو بيبي اللي توجدي كاع صوالحك حداك، شامبوان، لي سيرفيات، لي جوي كاع يكونوا حداك باش ما تديبلاسيش او مومون دو لا بينياد. اي بيان سور عينك في عينه دائما او مومون دو لا بينياد، عمرك ما تعطي ظهرك ولو لحظة واحدة. كاين صوالح اللي نديروهم في بيان سور في لا بينوار كيما لي طابي اونتي ديرابون، بيان سور، مي هادو ماشي كافيين باش نيفيتو الغرق. ايفيتو ايضا استعمال المواد دوك لي برودوي موسون، بيان سور، اللي يكونوا السبب تاع لا غليس في لا بينياد في لا بينوار وينجموا فاني يكون توكسيك على لو بيبي. الاحسن ومادام الطفل مازال ما تعلمش يمشي انه لا بينياد تاعه تكون في باسينه تاع ماء ولا اون بتيت بينوا اللي تكون ادابتي لا طاي تاعه. هذه احسن وسيله باش نيفيتو الغرق. اذا درناه في وسط لا باسين ولا في لا بينوا اللي النيفو تاع الماء ما يديباسيش لو نومبريل تاع السره تاعه، داكور، او بيان سور لا سورفيونس. في الاخير سيدتي حتى حاجه ما تمنعك باش تاخذي دو بليزير، سي ان مومون دو ديتونت مع الطفل تاعك، مي بيان سور لا فيجيلانس، ناخذوا الحذر تاعنا. مالغش اون لو كيت دي زيو ميم با اون سكوند، ميم با لحظه واحده ما نخلوش وحده. كاين بلايص واحد اخرين من غير لا بينوار وين ينجم يغرق فيهم لونفون، باغ اكزومبل لي باسين تاع الماء، خاطرش اللي ما عندهمش الماء يعمروا في باسين، يعمروا في باده تاع الحديد اكسيتيرا، ينجم يطيح فيهم لو بتي بيبي اللي يتعلم يمشي، ينجم يغرق في وسطهم. بلا ما ننسو بيان سور لي سيتيرن، كاين لي زونفون بزاف اللي يجونا حالات في لي زورجونس وين لونفون غرق في بيان سور في ان ريسيبيون اندستريال اللي ما نجمش قاعد يتخبط فيه ويغرق في وسطه، ما خموش ميم با باش نروحو نحوسوا عليه في هذاك المكان. الو ماتنون تحدثنا على المواقع اللي ينجم يغرق فيهم الطفل في وسط المنزل، مي كاين بلايص اوتور، بيان سور لي دايرين بالمنزل، كيما باغ اكزومبل كيما الحسيان، كيما لي سيتيرن، كيما لي باج دو، بيان سور اذا كان اون فوس سيبتيك ولا ان لاك حدا الدار، كاع هذو سي مواقع خطر نسبيه، بيان سور بالنسبه للطفل، دونك اللي قلنا ناخذوا حذرنا من هذا الشيء. إذا طاح الطفل في مكان مثل هذا الخطر تاع الموت يكون كبير بزاف. الخطر يكون كبير على خاطرش لي زادولت أو الآباء تاع الأطفال ميم لما صابوش الأطفال تاعهم ما غاديش يحوسوا عليهم في هذه الأماكن ويكون سي ترو تار.
الوقايه في هذه الحالات اذا كان كاين صريج داير من حد الدار باغ اكزومبل لازم لنا نوقوه باش باغ اكزومبل نديرو غرياج تاع حديد يكون سوليد ونفيكسوه يخلي الماء يفوت بصح لونفون ما ينجمش يطيح فيه باغ اكزومبل. لكن كاين دي فوس سيبتيك ولا لاك حد الدار اللي قلنا نديرو غرياج اللي يكون سوليد. اذا رحتوا اون فاكونس باغ اكزومبل في دار ما تعرفوهاش اللي دائما نديرو التور تاع لا ميزون ميم لو جاردان باش نشوفوا كاع كاين قبل ما تخلوا لونفون وحده في بلاصه كيما هذه. غير لونفون يكبر اللي قلنا نعرفوه بالاماكن تاع الخطر اللي ما يليقش يقرب لهم. واحسن وسيله نذكر ونعاود هي اننا نعلموهم يعوموا. الوسيله الوحيده باش لونفون اذا ميم في اون كا دو شوت اكسيدونتيل او موا يعرف يخرج راسه من الماء باش ينقذ روحه من خطر الغرق. دونك باش نتعلموا حنا نعلموا ولادنا نعوموا حاجه ضروريه سي اوبليغاتوار. نذكر ان الهلال الاحمر باغ اكزومبل يدير دورات تدريبيه باش يعلم الناس لو سيكوريزم بيان سور لي برومي جيست تاع لو سوفتاج من يكون عندنا حاله تاع الغرق اللي قلنا نتعلموا الاسعافات الاوليه. هذا حاجه مهمه غادي نتناولوها بيان سور في حصه قادمه. اذا الى هنا ناتي الى نهايه حلقتنا اليوم. جيسبر باللي تعرفتوا على الخطر تاع الغرق وباللي النصائح اللي مديناها فادتكم. نذكر ونعاود علموا اولادكم السباحه ورمايه وركوب الخيل. سي اوبليغاتوار باش نتعلموا نعوموا ونعلموا اولادنا يعوموا. سا بو سوفي دي في. نتلاقوا في حصه اخرى. مع السلامه.